الزرهوني. يا الروستاني، شكون اللي حدد الباب؟ الكبايله عطاونا مساكن الكبايله، الله يعمرها. واحد واحد واحد، حيد حيد. اليوم والمرة الثالثة نخرجوا للمغلان. اول خرجه مشينا بال matériel ماشي ديال المغلان وضرب علينا مغلان وساسه. ثاني خرجه وجدنا ليه ال matériel très professionnel، مشينا ليه الاعماق ديالو وضرب علينا عاوتاني المغلان في نفس البلاصه، وعاوتاني ما كانش في المكتب parce que كانوا standards كبار بزاف. ولكن اليوم كانت هضره اخرى، قدينا نشدوه ونشوفوه كينقز قدامنا، ماشي مرة وماشي جوج. غنصدمكم، كانوا جوج ديال les marlins، واحد en plein combat وواحد تحت ال bateau كيدور. هذا ال vlog هذا اللي غنضربو اليوم ان شاء الله غادي نضربو فيه le marlin ان شاء الله. ويلي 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 لو تانتوني. هاو معايا ومعايا ومعايا، صافي، هاو معايا هاو معايا صاحبي. فين يا واحد البيتشي؟ جمع لي هذيك اللي راهو تابعو. هاو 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 هاو، ها واحد ها واحد ها واحد، بسم الله. تحية مكينه طنطوني، طنطوني، الله يسهل عليك ويوفقك. امين امين، الله يجيب الشباده. ان شاء الله ان شاء الله، تبارك الله عليكم. السلام عليكم، نهار جديد، vlog جديد عاوتاني، vlog spécial. قبل ما نبداو هذا ال vlog هذا الدري كنشكركم بزاف على les commentaires ديالكم، ولكن عندي واحد الحاجة خصني ندخل، غادي نطول عليكم واحد شوية، ولكن خصكم تتبعوا اول حاجة هذا ال vlog من الاول حتى الاخر parce que فيه beaucoup de surprises، فيه مفاجاة كبيرة جاية وفيه بزاف د الحوايج. حنا في شهر 8، la saison ما بقى لها والو، باقي لي exactement 30 يوم ونمشي بحال المحمديه. غادي ندخل ان شاء الله محمديه النهار الاول ديال شهر 9، وغادي ناخذ شهر 9 كله congé، ما غاديش نخرج فيه parce que بركه، الله يجعل البركه. من شهر 5 وحنا هنا، كلشي عيا كلشي عينا، فرجنا، دازت vraiment saison واعره، parmi les meilleures saisons اللي دوزت في حياتي ديال la pêche هي هذه. كانت vraiment فكرة رائعة اننا نجيو للرباط. بزاف الناس هنا زوينين، كلشي ظريف صراحه، عجبني الحال بزاف في الرباط. Voilà، قبل ما نبداو هذا ال vlog هذا غادي اليوم ان شاء الله نخرجوا المغلان. هذه هي ثالث خرجه. خرجنا النهار الاول بالمغلان في début saison على marlin bleu avec des cannes اللي فهمتوا الدراري، ديما كنبغيو نديرو شي حاجة حنايا spéciale. مشينا ب matériel عادي، ضرب علينا marlin bleu كبير و décrocha لينا، ما قطعش décrocha ساسها. فيها خير، ما تعرف يكون غانا يطلع ي attaquer ال bateau، ما تعرف كان يقلبنا، ما تعرفش كان غيدير، parce que l'équipement اللي كان عندنا ماشي adapté لداك الشيء. ولكن بغينا نعرفوا شنو كاين في ديك الوقيته، شنو غيخرج لينا، بغينا نجربوا. حنا راه الدراري باش بدينا النهار الاول بنفاخه وغادي اعماق البحار ومقاتلين مع الوقت، دايرين بزاف د الحوايج. النهار الثاني فاش ضرب علينا داك ال bleu شنو قلنا غنديروا؟ غادي نمشيو نشريو matériel professionnel. مشينا شرينا ثلاثة د les cannes، جوج ديال les cannes 50 Tiagra، وحده 80 Tiagra، très très bonne qualité. هاد les cannes عامرين ب 1500 متر هاد الخيط. ونهار اللي غيضرب علينا هذاك النهار اللي خرجنا فيه ضرب على la canne la moins puissante، donc تضرب عليها وساسه عاوتاني. المشكل اللي لقيت الدراري ماشي هو هذا، المشكل اللي لقيت هو انه كاين شي وحدين اللي كنعرفهم قراب ليا، ماشي صحابي ولكن قراب ليا كنعرفهم، باش ي motiver ك ويقول لك تبارك الله عليك عاود سير وعاود سير غادي تجيبو. اش قال لي؟ كاين شي وحدين اللي دخلوا عندي قالوا لي عمر هذاك ال niveau طالع عليك، ماشي انت مازال ما وصلتيش ذاك ال niveau الصياده، هذاك ال offshore fishing ماشي ديالك انت، خليك في ال jigging. علاش اخويا كتحقر بنادم؟ علاش؟ انا مشينا لاندونيزي ضاربين 19 ساعة في السماء باش نشدو caranx GT ما جديناهاش وغنعاودو نمشيو. راه la persévérance هي اللي كتخليك تضرب هاد الحوت. La persévérance هي تمشي اليوم وتمشي غدا وتمشي بعد غدا وتمشي، واخا ما تجيب شي. انا راه ما نجيبش ال marlin 3 سنين متابعه، راه غنبقى ديما نمشي ليه، راه غنبقى ديما نمشي ليه، ديما عزيز عليا ديك الصياده. راه ماشي كنمشي باش نجيبو، راه كنمشي باش بوا تشوف واحد الحوايج واعرين. Donc الدراري علاش بنادم كيبغي يحطمك؟ علاش؟ انا الدراري راه ما كنتحطمش، واش ما فراسكمش؟ راه ما كنتحطمش واخا ما عرفت شنو دير، راه ماشي اب بجوج كلمات تحطمني، انا راه ما عرفت شنو داروا ما حطمونيش. انا راه غنبقى راه مسطي، انا مسطي، انا الصياده كنتسطى عليها، كنموت عليها وغنمشي غنعطي فيها ال maximum. Donc قلت غنعاود نمشي، راه قلت لكم اوت غنضربوا تقريبا كل سيمانه غنديروا une ou deux sorties، غنخرجوا للمغلان بزاف، غنخرجوا غدا جبناه ما جبناش غنخرجوا غنصوروا غنلوحوا في يوتيوب، parce que انا le but ديالي ماشي هو نوريكم الحوت في يوتيوب، le but هو ن partager معكم la journée كيفاش كدوز. انا الدراري فاش كيجيو عندي دراري صغار 12 14 كتشوف في عينيهم معسلين بديك الفرحة ديال انهم هما في ال bateau، ومنين كيضربوا الحوت الدراري راه ماشي كيفرحوا، راه كتشوفوا باغي يبكي، واحد الاحساس خطير. Comme دراري صغار comme رجاله كبار. هاد العام راه كاين اللي جا ضرب الحوت، كاين اللي جا ما ضربش الحوت، كاين اللي جا اربعة المرات ما ضربش الحوت، حيت الحاجة الوحيدة اللي ما نقدرش انا نضمن لك هو الحوت، داكشي كيضمنوا الله، ارزاق بيد الله. Donc كيف ما داك المغلان راه حنا كنمشيو وجبناه ما جبناش، درنا واحد الحاجة، مشينا النوبة الاولى، النوبة الثانية، النوبة الثالثة هي اليوم اللي غنمشيو فيها ان شاء الله. Je sais pas واش غنجيبو ولا ما غنجيبوش، ولكن غنديروا. le maximum باش نجيبوه، غادي نديروا le maximum، غادي نديروا ال pitch، غادي نترينيو ب les cannes الكبار، غادي نديروا كلشي. انا دري فاش كيجيو عندي دري صغار، كيف ما قلت لكم، كيجيو عندي دري صغار، vraiment صغار، كيتصيدوا داكشي، اقسم بالله اللي كنشوف واحد الفرحه، واحد كروني في صغري، parce que انا ملي كنت صغير كنت قاتل راسي، ما فهمتي، ما كانش عمر بيش vlog اللي غنمشي نخرج معاه ونضرب معاه طنطوني، ما كان حتى واحد، بوحدي مقاتل كنصنع راسي براسي. دابا الحمد لله راه عندكم انا اللي كنخرج بنادم يصيد يتمتع، كنبارطاجي واحد الهواية في كامل في une cotisation ديال les frais du bateau. Donc الدراري، اخر مرة خرجوا معايا واحد الشباب، الناس اللي تفرجوا في فلوغات قدام، ماشي كنقول لكم ما حتى vlog، ضربت كوربينه غليظه، ماشي هما راه فوقت ما كنضرب شي كوربينه الدراري في ال bateau كيكونوا معايا الناس، كنعطيهم الكوربين ديالي اللي ضربتها انا اللي كبيره. هادي دابا شكون غيديها؟ هذه كلشي ديالكم. صافي، كلشي ديالنا، عقلوا على هاد الكلمه. ها تخليها السير. واش خليها عندنا؟ علاش؟ باش نفرحهم، حيت هما زوينة يدوزوا l'activité، ولكن عرفتي باش يدخلوا للدار هازين شي حوته مطنطنه، راه الدراري راه الهربه. Donc الدراري، باش نطول عليكم هذا ال vlog هذا اللي غنضربوا اليوم، ان شاء الله غادي نضربوا فيه le merlan. ان شاء الله غادي نمشيو انا كيف ما العاده، شكون معنا؟ مسيو ياسير، وغيمشي معنا لاول مرة حسن وخوه حسن اللي صافي تاكيبا مزيان تجيب وقال لي عمر ال merlan خصني نمشي معاك. Donc la saison ديال ال blanc بدات، ال bleu باقيين كيضربوه الدراري، غادي نمشيو ان شاء الله. شفناه ما شفناش، شوف الدراري غادي نجيبوه من الاخر، غادي نجيبوه. La persévérance. انا الدراري راه ما نضربش، كنت لكم 3 سنين ال merlan غادي يمشي. العام اللي فات الدراري كنت اوت كامل ما خدامش، كانت عندي واحد la mission، جيت في سبتمبر درت deux sorties، ما قاش علينا، تبعناها شحال من مرة ما قاش علينا. هذا العام غادي نطنطنوه puisque حنا في الرباط، الرباط قريب بزاف لل merlan، donc غادي نطنطنوه. Donc شكرا بزاف بزاف على الناس اللي كيدعموا هاد la chaîne، شكرا بزاف بزاف على الناس اللي متبعينا، شكرا على الناس اللي كنتلاقى معاهم بالزنقه في الرباط كيقول لي عمر برافو عليك، شكرا شكرا شكرا. راه غادي موجد لكم شي حوايج واعرين. Donc الدراري خصكم تعرفوا بان الاخر ديال شهر 8 غادي نمشيو للمدينة المحمديه، غادي نطلعوا les bateaux وغادي نحبسوا شهر. ما غاديش نقول لكم شنو غيطرا في هذيك الشهر، ولكن غيطرا شي حاجة خيال علمي، خيال علمي. نبداو ال vlog ديالنا على بركة الله. جينا عند الاخوان باش نمشيو نجيبوا الكبايله، عطاونا مساكن الكبايله، الله يعمرها دار. Les fans، تبارك الله عليكم. Démarrage ديال خاي عمر. ياك les fans. تحية الرئيس نبيل. اللي كاين اخي عمر. نبيل l'équipage، الله يحفظك الله يحفظك، تبارك الله عليكم، تبارك الله الخير موجود في البلاد. الله يحفظك الله يحفظك الله يحفظك. الله يسعدك. الدراري جينا عند خوت جينا عندهم كبايله. الدراري تحية كاين الطنطوني الطنطوني، الله يسهل عليك وشكرا، امين امين. الله يجيب شي شباده ان شاء الله ان شاء الله. خاصكم تعرفوا الدراري بانه فاش كنمشيو لل merlan ضروري كيخصنا الكبايله، وهنا la bouée بعيدة باش تصيد الكبايله. La bouée حنا كنصيدو فيها الكوربين، donc عندك واحد 10 كيلومتر ولا 12 كيلومتر عاد باش تشد الكبايله، donc كنضيعوا بزاف د الوقت. Donc كندوزو عند صحاب الشكايد اللي كيكونوا بيتين على برا باش ناخذوا من عندهم كبايله. عطاونا كبايله fraîche، ما غاديش نطلقوها حيه parce que ماشي حيه، ولكن غادي نبيتشيوها ان شاء الله الا طلع لنا ال merlan. ما بيتشيناهاش، حنا déjà غنصيدو ب des leurres armés، ما بغيناش نحيدو سنانر من les leurres parce que on sait jamais نقدروا نطيحوا في ال bleu، alors que حنا مسلحين مسلحين ديال بصح. Donc اليوم المياه الدولية ان شاء الله pour la troisième fois غادي نعاودو نرجعوا. بالنسبة للناس اللي قالوا لي هذيك الصيده offshore fishing صعيب عليها، حنا الدراري راه ما كنتقاداوش، حنا راه اي صيده قالوا لنا كاين شي ديناصور في شي بلاد غنمشيو نجيبوه ان شاء الله وبحول الله. ال merlan راه عادي الدراري. ومعنا مسيو ياسير. ياسير، كي داير مسيو ياسير pour la troisième expérience؟ ان شاء الله ثالثة ثابته. ثالثة ثابته. ان شاء الله. Bleu ولا blanc؟ بجوج. بجوج بجوج. بغينا شي فراسه ان شاء الله. صافي ان شاء الله. اللي فيها الخير. واحد الحاجة ياسير، كنت قلتها لهم البارح parce que انا بديت كنصور من البارح فاش كنت كنقاد ال bateau، واش شهر 9 موجدين لهم شي حاجة ولا لا؟ كاينه المفاجاه. واعر. ان شاء الله. شو داكشي high level. الجديد. جديد. شهر 9 قلت لكم الدراري انا ما غاديش نخرج للبحر، ما غاديش نخرج للبحر، غادي نهبط الباطوات المحمدية غيطلعوا يتباشاو، ولكن bateau غادي يمشي يسافر معنا. تخيلوا معنا انا و la team غنسافروا مع bateau، مع bateau. كي غنديروا ليها؟ غنقول لكم والو. هاد الفيديو هذا انتم غتشوفوه في النص ديال اوت، حنا دابا في الاول ديال اوت، باقيين بزاف د الفيديوهات غتسناوهم غيجيوكم، ولكن راه حنا كنوجدوا سفرية خطيرة جدا خطيرة جدا على مولانا الله يجيب سمينا. ونبداو ب l'équipage ومعنا مسيو حسن. مسيو حسن، كي داير سي حسن؟ الله يحفظك. شنو هي هذه مسيو حسن؟ شي طنطوني يا صاحبي. هذيك هي ال signature. هي اللي غنجيبو اليوم. هي اللي غنجيبو دور دور. اليوم. شوف اخويا حسن، ولا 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 le طنطوني. الله يحفظك ابو حسن، اول تجربه لك مع ان ال merlan. شاء الله باذن الله وغتكون expérience. خطيرة ان شاء الله بحول الله، الله يجيبها سمينه. امين. و bien sûr محمد، الله يجيبها سمينه. محمد خرجتي معنا ال merlan؟ ضروري. Déjà العام اللي فات. تبارك الله. هذا العام يجيب. ان شاء الله ثالثة كيف ما قال. ثالثة ça fait plaisir. ومعنا الدراري امبابي، جبناه من la France، من la France امبابي ها هو. Bonjour, comment tu trouves la journée aujourd'hui؟ Oui. Ça va؟ ماشي مزيان؟ الله يجيبها سمينه ان شاء الله، الله يجيبها سمينه. هذا الدراري خو حسن صغيور، اول تجربه ليه ان شاء الله معنا مع المغلى. الله يسخر ويجيب تيسير. صافي. اليوم malheureusement ما معناش عثمان parce que عنده واحد sortie مع شي دراري، غادي نتلاقاو معاه دابا، غنعطيو واحد الصباع طايلنا باش نشدو كبايله وغادي نمشيو ان شاء الله على مولانا. الراديو فيها شي عندنا، كلشي عندنا، الله يسخر ويجيب التيسير. و بغينا نفرج ان شاء الله، وكيما واخا الدراري ما كانش فرج غنصوروا لكم وغنلوحوا ال vlog باش تعرفوا بان la persévérance. راه انا اللي كنصيد يوميا، راه ماشي يوميا كنمشي نجيب الحوت، وال marlin اللي انا باغي نصيدو راه مشينا النوبة الاولى ما جبناش، مشينا النوبة الثانية ما جبناش، النوبة الثالثة اليوم je sais pas واش غنجيبوه ولا ما غاديش نجيبوه، ولكن غادي نمشيو نديرو داكشي اللي خصو يدار، والا ما جبناش غادي نمشيو 10 المرات اخرين تنجيبوه ان شاء الله. هادشي la persévérance finit par payer. ديما ما غاتبقاش تعول على اول مرة غتمشي للبحر تجيب الحوت، راه ما يمكنش، يستحيل. خصك تكون مزهار باش تمشي اول مرة تجيب الحوت. Donc خصك تمشي وتمشي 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 باش تطيح في الحوت، تحس بهذيك الحلاوة ديال الحوت. ما نطولش عليكم، الله يجيبها سمينه ان شاء الله. الدراري الناس الجداد غادي نترينيو بثلاثة الصبات، هادي وهادي وهادي. هادي غتمشي لهي وهادي غتجي هنا، غنترينيو ثلاثة الصبات كلهم غيكونوا armés، كلهم فيهم الصنانه وداك الشيء، ولكن حنا الغرض ديالنا هو انه ما يضربش الصنانه. الغرض ديالنا هو انه نشوفوه، اذا شفناه انت وانس غتطلعوا علينا. انا وياسين غنبيتشو جوج في بحره، غنديرو deux pêches، ضرب على ياسين ضرب عليا، خصنا نشدوه بالسادي. انا الغرض ديالنا هو نجيبوه بهاد الصبات. صافي هذا هو le but ديالنا حنا ان شاء الله، هو اننا نبيتشيو، ما خصناش نضربوه بهذيك، parce que الا ضربنا بهذيك راه غنجيبو ساهل، بحال كتصيد كبايره. اما بهذيك هو اللي تفرق. Combat. Combat ديالنا ان شاء الله. حنا كنودعو عثمان، غادي نمشيو jigging الدراري ان شاء الله، وحنايا غادي لل marlin. عثمان صراحة تبقى بلاصتو معنا في ال bateau، عنده واحد العينين تبارك الله كيشوفوا تحت الماء. نحن في عمق 133 متر، راه il suffit تشم هاد الريحة، شوف هاد البحر، شوف هاد الالوان كي داير، شوف راه ما بلا marlin بلا marlin بلا marlin. تقول لي هذاك الشيء، شوف تجي الاجواء هادو وتشوف هاد الاجواء وتبقى النهار كامل انت كتري في هاد الاجواء الرائعة بلا marlin. اما يطلع marlin c'est un bonus. هادشي اللي كنقول للناس ملي كتجي دير la pêche، oui تجي دير la pêche ديالك، الا جبتي الحوت c'est un bonus oui، ولكن خصك تجي تخرج من le stress، الخدمة، صداع الراس. صراحة ما عندي ما نقول، الله يجيب سمينا. خليك bouchon. هادشي راه بنين. شوف انا تشهيت هادي. اليوم غتشوفوا شنو غتجيب لينا ان شاء الله. عمر، شنو غتجيب لنا هادي؟ هذيك ضرب عليها marlin bleu راه خلاها محروده. صافي اليوم غيكمل عليها. خليكم هنايا. انا فهمتي ال plan ياك؟ كي غدير جمعه بحال اللي كيدير خوك، شوف كيدير خوك. Une fois تسمعنا كنغوتو تجمع بالزربه. شوف ال leurre غيبقاو جوج هنا، واحد هنا واحد هنا. واحد غيبقاو جوج، غيبقاو قدام الدراري. باش واحد يبقى اخر. واحد انا هنا واخا. محمد انا غنحاول نجمع هذه. نجمعو هنايا. خصنا نبيتشيو. خصنا. انت ملي نجمعوا الدراري هذه غيدوزوا لهادو بزاف يحيدوهم. صافي. ديزي تشي واخا تبقى في الماء غيبقى تابعه، هادو ما خصوش يضربوا. عقلت مني عقلتي غتبقى جالس حدا القصبة، des fois تسمع ال marlin طلع، جمع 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 جمع، دور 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 تيوقف، حتى ما يبقاش غيبقى واقف هنا صافي. ديك الساعة صافي سالينا الصياد. ها فراني كنت الا سمعنا بحال الصوت عمر شنو؟ هاد الصوت هذا الا سمعتيه را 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 صافي. حبس حبس حسن حبس. صافي. تسنى. لك. ها هو معايا ومعايا ومعايا، صافي صافي. معاك ما تهبطش. لا لا، بقى غادي بلا vitesse، بقى غادي. يا واحد يبيتشي جماعيات اللي راه تابعوا جماعيات اللي الروسطاني. شكون اللي حلت اللور؟ ها هو معايا، ها هو معايا صاحبي. بيتشي سيري، ضربه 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 ضربه، ما كانش عليه ضربه، صافي. ها هو ها هو ها هو ها هو كده. خوات ها صاحبي شوف. ضربه ضربه ضربه. هاي ضربه فادي. عرفت ضربه هذيك ما خصنيش. دابا المشكل شنو هو؟ تيجي ماشي هذه يا عمر. صاحبي واش ما خصوص هو انا كيدير، انا كيدير. هذاك حيد حيد حيد. اش دروا؟ هذه راه تيجي ماشي عمر هذه. تسنى تسنى، برا معنا المارله. احنا بغينا حتى كان غيضرب. ها واحد ها واحد ها واحد، حي حي. علاش هو لا كتنفعش اصاحبي. ها واحد كيدور تحت الباطو الجاري عمر. قداش لا ما عندك قداش. شنو هو قيل لا؟ ها هو كيدور تحت الباطو المارله. هذا ما بقاش ضرب فيها واقيلا. لا راه طلق طلق. سير اصاحبي. شي واحد يكسر لي الباطو شويه. بلاش. ولكن الاخرين باقي ما مجموعات. لا لا، ديما ديما. لا لا، ما دير والو، يلا سير سيري. غير شويه غير شويه، اسمع. ولكن الاخرى خاصها تجمع. ها تسنى، شنو هي اخرى؟ اخرى شي واحد يعاون ياسر. ياك التاتو اللي يضرب. شتو؟ blanc. كبيره. blanc. يلا سيري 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 سيري. هي الاخرى كاينه سيري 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 سيري. هكذاك حبس، ما تبقاش غادي بهاد، بقى غادي بهاد la vitesse، بقى غادي بهاد la vitesse. سير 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 سير، زيد شويه، زيد الغيزه. الله يرجع الله يرجع الله يرجع. كتصور ياك؟ وشتو مين يقدروا شتو؟ شتو اصاحبي، اش جات لهنا؟ عيد غير ديزيكشن، ما بقاتش باغي. ها جات هنا كيدور حدانا. سير سير يا حسن، اش كتلقى السرعه؟ سير يا حسن، زيد زيد اصاحبي حسن، زيد زيد زيد. قاد ال volant، قاد ال volant على اليسار، قاد ال volant، ما تبقاش خفاره. نجمع هاد الاخرى. خلي خلي خلي، حيواني عاود رجع. خلي خلي هذيك. كبيره بعيده بزاف، ضرب بزاف. جمع جمع. تربيخ والله يا تربيخ. واش كانوا جوج؟ ما فهمتش، واحد كان ضرب واحد من ال bateau. جوج. وصورتي كاين لقد صورتي. صورتها. دابا عمر عرفتي شنو درتي؟ دابا جمعتي هادي يعني زينه. دابا شوف الدراري، كنقول لكم يطلع المرة كلشي يجمع. ايه كاميرا. برافو عليكم الدراري، خدمه نقيه. انت كنتي غادي لينا ثاني. بان لي. لا لا، خليك خليك يا ياسين، خليك. عاد طلقوا لي هذاك، طلقوا لي شي وحده. لا خلي شي وحده. لا لا لا، شي واحد يشد ال volant ال volant ال volant، انا ال volant. لا ما تطولش ما تطولش. ياسين شوف معاك. لا فهمتي شي حاجه تاهي. بس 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 بس، ال volant ال volant، انتم هابطين الدراري، انتم هابطين. ال volant، دور على اليسار، دور على اليسار ال volant. على اليسار هايدا. عاود دور على اليمين بشويه، بقى كدور على اليمين بشويه. باش يبقى غادي يكون صافي. بحال غنبدا نزيكزاكي. كبيره الساطه ديال يطلع. كبيره. مع الوسطانيه. وفراسك كنشتو في الاول وكيبان لي داك اللور هابط، قلت واحد اش كيقول لي بعد المره لا، ولكن فاش خرج صافي عرفتو. لا مشى مشى. جمع جمع جمع. يا زاد volant، زاد volant، بقى الصوره الدراري. راه طالع قبل ما تما فراسو. بني الزروقه ديال تما، دور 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 دور، كيف الصوره؟ على اليمين ولا على اليسار؟ كيف الصوره؟ رجع. هذاك ال frein درتو. كبر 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 الصوره، كبر الصوره، ما تنساش الصوره هذه. عرفتي راه بني طالع فوق الماء فرق. هذه الزروقه ديالك. واقيلا هو هذاك اللي شديت القلب. 100% 100% كنلعب بالموضوع معاك. فيكم كيضربني هكا ديما كيضرب. ماشي كيعمل اللي كتكون غادي كيعمل. طلع طلع طلع. العجلي اليمين. صافي داك بوطه داك بوطه. دابا شتي هي ديال الوسطانية غير. تفضل. دابا كنت كنسالي لها شوية. كنضربوا عليه. تخلي راه يضربوا. لا لا صراحة كنضربوا عليه. عرفتي علاش؟ خاص ماشي كلشي يتجمع في دقه واحدة، يبقى واحد تما. ديما تبقى ما كان بحال كيتلفوه ملي كنتبع كلشي هو بشوية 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 شي لك عمر انت. شوية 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 بشوية بشوية. راه هو جاي على اليسار. الجامع عندنا غتخبي عمر مع القرى. ما هذه وسطانيه شوية. دور على اليسار دور على اليسار دور على اليسار دور على اليسار. هذا اللي جامعه. طيب يا صاحبي راه كان كتجي شوية la vitesse شوية. هذا مزيان. ولكن صاحبي راه جات شي حاجة. جات. شوف كابا ناحية باش تحرق. هذا كان جاي اليوم من جا. سلام يا سلام يا سلام على نهار شحال زوين. مع بدينا train يلا بدينا طلعوا جوج في دقه واحدة، واحد ضرب ال leurre armé، حنا ما كناش بغينا يضرب ال leurre armé، ولكن الوقت اللي غنجمعوا les des chaînes تخبل لينا كلشي وهكذاك وهز les leurres armés فاش نقز ويسوسه. واحد بقى كيدور تحت ال bateau، تحت ال bateau كنشوفو كيدور. كانت غتكون واعرة بزاف، ما بيتيناش مشاو حالاتهم. عاوتاني طلقنا les leurres، بقينا غادي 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 ندور اللي غندورو وينوض معنا واحد. تخيلوا معنا 4 les marlins في الساعة الاولى ديال الصياد. دابا شنا الى حد الان 4 ديال les marlins blancs هما اللي كاينين، والباطوات الاخرين اللي حدانا كبار كنسمعوهم في الراديو كيقولوا واحدين شافوا جوج، وحدين ما شافوا حتى حاجة. donc حنا لحد الان راه حنا مقصرين. واحد الحاجة اللي واعرة c'est que كنشوفوهم الصباح بكري، الصباح بكري كيكون l'activité. ال bleu ضرب علينا الصباح بكري، ال bleu الثاني ضرب علينا الصباح بكري، و la troisième sortie de marlin كاع الحوت شفناه الصباح بكري. صراحة top top top. كنتمنى يكونوا شفتوا شي prise de drone، تكونوا شفتوا شي marlin كيفاش تابع لينا prise de drone. donc غنحاول نخدم على les vidéos de marlin parce que c'est صيده عالمية عالمية، وحنا مازال كنترينيو وهذه 12 ونص ديال النهار، مازال غنبقاو ان شاء الله. بغينا واحد الدراري نطلعوه نصوروه معاه ونطلقوه، ياك ولا لا؟ نطلقوه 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 ان شاء الله. بابا طلع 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 عباد الله طلع. مالو عمر ويطلع ولا ما يطلعش؟ راه نطلع ليه راه نطلع ليه. هيدا هيدا. ومن اعماق البحار كنقولوا لكم بان النهار ديالنا تقادى اليوم، au moins شفنا بزاف d'activités، شفنا الحياة بزاف، عرفنا بان الحوت واكل الصباح ديال بصح. مع وصلنا 8 ونص بدينا كنصيدو، خرجنا مع 7 ونص، 8 ونص بدينا كنصيدو، طلقنا les leurres même pas نص ساعة. تبعونا جوج في دقه واحده، واحد تحت ال bateau وواحد ضرب ال leurre armé. Mais حنا ما كناش بغينا يضرب ال leurre armé، كنا بغينا نديروا ال pitch، mais c'est pas grave. شدنا بزاف د الحوتات، شدنا تقريبا خمسة د الحوتات اليوم بالضبط. الاخرين كلهم ما كانوش واكلين، mais جوج الاولانيين ديال الصباح كانوا واكلين ديال بصح. Mais الحمد لله. شنو غنديروا دابا؟ ما ضربناش، c'est-à-dire غنعاودوا نخرجوا ليه. Donc غادي نبقاو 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 تنخرجوا ليه. خصكم تعرفوا بان les sorties د المغرب كيتقاموا باثمنه خياليه، لا l'essence، ال moteur ما كيوقفش النهار كامل، ال matériel اللي شرينا كلشي غالي. Mais c'est un plaisir. تشوفوا عرفتي ملي شفناه اليوم راه واحد الفرحة راه ما نعاودش لكم. راه نقز واحد حدانا وواحد تحت ال bateau. شوفوا الدراري، extraordinaire، magnifique. J'espère تكونوا عجباتكم هاد la vidéo، ال drone ايتاويش بارطاجينا معكم كيفاش دوزنا النهار. نعطيو الكلمة للاصدقاء ديالنا ونخليكم واحد ال cinématique اللي غنساليو به ال vlog. نبداو بياسير. ياسير، اش بالك اليوم؟ نهار خيالي اليوم. ياك؟ بدات la saison. بدات la saison. اليوم نقولوا بدات la saison. شنو اليوم؟ اين نهار؟ Le 4 اوت. 4. Le 4 اوت. اليوم فراجه الصباح. فراجه الصباح. شنو دابا الاعاده؟ ان شاء الله السيمانة الجاية نشوفوا ثاني. عاوتاني ما غنتفاكوا معاه تن نطلعوا لل bateau ان شاء الله. تنطلعوا لل bateau. La persévérance finit par payer. ديما كنقول لكم الا بقيتي كدير واحد الحاجة راه ما يمكنش تجي نهار الاول تضربوا، راه mais خصك تكون مزهار وتكون. حنا راه الدراري خصكم تعرفوا بان هذا ال bateau il est pas fait pour ال marlin. راه ملي كنكونوا غاديين اش كنسمعوهم كيقولوا؟ Small boat. راه في الراديو كيقولوا لنا حنا حدا small boat، ولينا بحال الرشم ديال الباطوات كبار. ها small boat حدانا، ها small boat هنا، ولكن راه small boat، ولكن راه الطنطوني اللي هز هاد small boat راه طون ديال الكوربين، طون ديال شامه، طون ديال الدرعي. تبارك الله. خويا محمد ابو رضوان. خويا. انت ديما معنا، كي جاك خويا هادشي؟ خويا تبارك الله، اليوم الادرينالين 100%. اول مرة تشوف ال marlin؟ اول مره، واحد الاحساس خيالي، شينويه شينويه. شينويه. بعدا. كتبدا. ياسير، الدراري، حسن. امبابي. ديالو تبارك الله. الله يحفظك. الله عليهم. L'équipe مزيانه، l'équipe مزيانه. كانوا عندنا exactement كانوا عندنا جوج ديال les cannes، وحده لهيه وحده لهيه، وجوج هنا كي ارميو، وهذوك ديال ال pitch، ولكن راه غنبقاو تنجيبو بال pitch. خويا حسان، اول مرة تجربه لك مع هاد الوحوش هاد؟ Expérience واعر صح. احسن من jigging؟ واه، كل مرة كنكتشف حاجة جديده. ياك هادشي؟ انا بقى غادي معاك توريني شي حاجه. حيت jigging كنجيو العام كامل، ولكن الحوته كضرب l'Australie، كضرب le tour du monde، ما نمشيوش نصيدوا عليها؟ لا، هضره اخرى. ياك ولا لا؟ ما يمكنش، خصك تصيد عليها، خصك تخسر عليها كاع دم جوفك وتجي تصيد عليها. عندك الطون وال marlin، جوج حوتات اللي خصك تصيدهم. ان شاء الله، انا فين ما قلتي يلاه نمشي معاك. شوف، انت passionné، انت passionné ومشيتي بعيد في الصياده، تبارك الله عليك وبخير. اخويا. صحتك. امبابي، اجي نصورو. غيقول لكم امبابي كي جاتو la journée aujourd'hui. Allez امبابي. لا، انا ما جابش الله، ولكن ان شاء الله مرة اخرى. انت شتيه؟ انا شفته. راه هو اللي شافو الدراري، ال marlin numéro 5 هو اللي شافو. قال لي انقز كبير، كان كبير ولا لا؟ كبير. ياك؟ Bleu. حنا صراحة ضرب بقى غادي غادي غادي. المشكل اللي كان عندنا صراحه، خصكم تعرفوا بان les leurres اللي ارمينا الصناره فيهم كبار بزاف، كبار بزاف. شوفوا الدراري la taille ديال الصناره هذا، شوف vraiment الصنار بزاف. حنا الغرض ديالنا ماشي هو انه نضربوه بالصنانر، غرضنا هو نديرو ال pitch ديالنا. Mais c'est pas grave، هاد الاجواء وسط البحر يا سلام. شكرا شكرا لكم على المتابعه، ونتلاقاو ان شاء الله vlog جديد.